السلام عليكم الاخوان متتبعين فروشات مرارة، مرحبا بكم اخوتي. هذه خدمة ديال هاد السيمانة ان شاء الله ديال واحد السيد كيكون في فرنسا، غادي نصيفطوهم ليهم لفرنسا ان شاء الله. هاهم المراحل ديال الخدمة، ال finition، فرماجه ديال القنت. فرماجة أخرى. شوفوا اخوتي الخشب باش كنخدم انا الفوق ال première، باش كنسمر ال première، واخا الا لقيتي كتلقى معزة صغيرة ولا جوج معزات ولا عادي، المهم هذيك المعاز الصغارين. اما الوجه كنخدم انا ب4 سنتيم. الطريقة ديال الفرماجه التسمار ديالها. اي واحد عنده ملاحظة ولا شي صنايعيه يكون عنده ملاحظة مرحبا. هذه الطبلة وهذه les cendriers بالورده. شوفوا الطريقة ديال الخدمة ديال الورده ديال هاد الفوق. وتبارك الله عليكم اخوتي.